السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمشاهدات في موضوع جديد وحلقة جديدة من برنامجنا من هنا نبدأ. في حديثنا مناقشة في مشاركة في إحدى المؤتمرات، ناقشنا بعض الأخوة اللي موضوع التربية وهل نحن نشعر بالمتعة في تربيتنا لأبنائنا. فأحد الأخوة المشاركين فقال لي إحنا أحيانا يقول لي أنا أشعر بأنه غير مستمتع بوجود الأبناء في حياتي. فناقشنا هذا الأمر. طيب متى نحن نشعر بالمتعة بوجود الأبناء في حياتنا؟ وهل هذا السؤال نحن كلنا، يمكن الأخوة اللي يشاهدون الآن واللي استمعوا إلى هذه الحلقة، نسأل أنفسنا هذا السؤال: هل نحن نشعر بمتعة وجود الذرية، وجود الأبناء في حياتنا أم لا؟ إذا كانت الإجابة بلا، طيب لماذا؟ سؤالي للأخوة الأخ اللي كان موجود معي في المؤتمر، يقول لي لأنه نحن ربما ما وجدنا أبنائنا اللي هم كان لنا هدف من تكوين هذه الأسرة. فإحساسي بعدم المتعة يجي نتيجة لعدم تحقيق ما كنت أخطط لهم. فالإنسان طبيعي لما هو يشعر بالفشل في أهدافه، أنه يخطط لأشياء معينة، كان عنده تصورات معينة لهذه الحياة أو من أبنائه، فعدم تحقيق هذه الأمور بيشعر الإنسان بالفشل، وبالتالي عدم الفشل بينتج عنه عدم الاستمتاع وعدم الراحة النفسية. هذه هي قد تكون للبقية. هذا السؤال ربما لكل واحد منا له إجابة مختلفة، لكل واحد منا له طريقة مختلفة للنظرة في هذا الأمر. نأتي لأنه متى يكون عدم الاستمتاع بوجود، عدم الشعور بعدم الاستمتاع وعدم السعادة اللي أنا أشعر فيها بوجود الأبناء في حياتي. ربما تكون هنالك كثير من الأسباب، ولكل واحد منا له سبب الخاص. لكن نأتي لمبدأ اللي هو النقطة اللي ذكرناها في البداية، اللي هي عدم الإحساس بعدم تحقيق الأهداف، لأن الزواج له هدف وله مبادئ. نحن نتزوج ونكون الأسرة ليس فقط تقليدا للآخرين. وأحد الشباب اللي هو الآن يمكن يبلغ من العمر 20 وكان عنده مآخذ على أشياء كثيرة في حياته وغير راضي عن حياته الأسرية، بمعنى أنه الوالدين كانوا ارتكبوا أخطاء في تربيته لهذا الشاب. فيقول لي أنا أشعر كأن أم وأبي تزوجوا فقط عشان الناس تزوجوا وكونوا أسرة، لكن ما يفهموا ما هو معنى الأبناء، ما هي واجبات، وما هي الحقوق، ما هو يلزم أن أنا كأسرة. وهذه المعلومات من الضروري جدا حتى في مسألة النمو في مرحلة الشباب والمراهقة. لابد أن نحن نوعي أبنائنا لماذا نحن نسعى لتكوين الأسرة، وما هي معنى أن الأسرة لها حقوق واجبات. هذه تعتبر عبارة عن تهيئة لابد أن نحن نهيئ أبنائنا لها حتى لا نشعر بهذا الشعور لاحقا. ونجد أنه في نماذج لبعض الدول، مثلا نجد أنه في ماليزيا الدولة عندها نظام اللي هو الشباب المقبلين على الزواج يأخذوا دورات تدريبية، حتى يدخلوا هذه الحياة الجديدة وهم مهيئين وهم مستعدين وهم عندهم الدراية الكاملة كيف يتعاملوا مع الوضع الجديد، جزء من مراحل الحياة اللي هي تكوين الأسرة. هذه واحدة من النقاط. نقطة أخرى اللي هي من أسباب عدم المتعة اللي هو موضوع الاحتواء. موضوع الاحتواء بمعنى أنه يكون عندنا وحدة في أبنائنا ومشاكلنا داخل البيت، لا تنقصنا الاحتواء. بمعنى ما هو الاحتواء؟ الاحتواء بمعنى أن كيف أحول هموم الآخرين ومشاكل الآخرين أجعلها أحاول أتقبلها، أحول هذه الهموم إلى سلام وأمان. نجد أنه حتى في العامية يقول لك كيف تحتوي المشكلة، أنا احتويت المشكلة. وهذا المصطلح حتى يستخدم في القضايا السياسية، احتواء المشاكل، احتواء الكوارث. نجده كثير من هذا المصطلح يتكرر على يمكن في مشاكل في مجالات عدة.
لكن نحن بالنسبة لنا في التربية وفيما يتعلق بتربية الأبناء، الاحتواء له دور كبير في إنه يترك أثر إيجابي على الأبناء، ليس فقط في الجانب النفسي ولا الجانب الاجتماعي والجانب العقلي، لأ، بل في حياة الأبناء كلها. يجد إنه يعزز الصحة النفسية ويعزز الصحة البدنية والعقلية. فأنا إذا يكون عندي هذا النمط من السلوك الاحتواء، حأستطيع إنه كيف أتعامل مع ابني، وبالتالي إذا أنا خلقت هذه البيئة وخلقت هذا الاستيعاب الإيجابي، وينعكس هذا الأمر في حياتنا العامة، وينتج عنه ماذا؟ هذه المتعة وهذه السعادة وهذه الراحة النفسية التي نحن نسعى إليها. نحن تكون بيئة مهيئة، بيئة داعمة داخل الأسرة، ليس فقط مع الأبناء، حتى نحن كأزواج فيما بيننا يكون يعني مبدأ الاحتواء. أنا كيف أتفهم مشاكلي، كيف أستطيع أن أنسجم مع الطرف الآخر، وبالتالي هذه الأمور تجعل الأسرة، الحياة الزوجية والحياة الأبناء تكون في أمن وسلام واستقرار. هذا لا يعني إنه حياتنا تخلو من مشاكل، يعني هو طبيعي جدا إنه تكون يعني المشاكل هي من أشياء اللي طبيعة في الحياة، حتى لا نكون مثاليين. يعني إحنا ندعي إنه يعني تكون الحياة خالية من مشاكل، هذا شيء أبداً يعني ما يحصل، حتى ما حصل مع يعني أفضل البشر اللي هم الأنبياء وغيرهم. فبالتالي إنه أنا كيف أستطيع أن أخلق هذه البيئة الداعمة، من ضمنها مبدأ الاحتواء، وهو معناها الأمان والاستقرار. نقطة أخرى اللي هي من أسباب الشعور بالسعادة ومتعة في تربيتنا لأبنائنا، وجود الأبناء في حياتنا، اللي هي الثقة المتبادلة بين المربي والمتربي. الثقة المتبادلة إذا أنا حققت المبدأ الأول اللي هو احتواء، حينتج عنه هي الثقة. الثقة بمعنى أنا أشعر إن أنا مقدر، إنه أشعر إنه واثق إنه يعني والدينا لو أنا أخطأت حيتفهموا هذا الخطأ ويتعاملوا معي هذا الخطأ، وهم راح يكون داعمين بالنسبة لي أنا. هذه الثقة بتعكس مناطق القوة في الإنسان. يعني الإنسان لما يشعر بقوة يستطيع أن يعني يتحدث بطلاقة، يستطيع أن يقول رأيه بكل حرية، يستطيع أن يعبر عن مشاعره دون خوف. فبالتالي هذه الثقة جعلت هذه القوة النفسية لهذا الابن. وهذا ما أشار إليه في الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. بمعنى أن إحنا كيف نقرس في أبنائنا هذه القوة النفسية، هذه الثقة، بالتالي يكون انعكس هذا الأمر يعني على نفسية الوالدين. نقطة أخرى اللي هي التقرب والاستماع لهم، احتواء مشاعرهم بكلمات سحرية. يعني أن أنا أكون مستمعة وأن أنا أحتويهم، وهذا ما ذكرناه في طريقة معالجتنا للإهمال. كيف نكون نحن مستمعين، أنصت إليهم، يعني أعيش معاهم كل مشاعر، إذا كانت مشاعر الحزن، مشاعر الفرح، أشاركهم هذا الشعور الوجداني، هذا التعاطف الوجداني. يشعر الأبناء بالدفء، يشعرهم بأنه هم في بيئة آمنة. هذه من الأشياء الهامة جدا نحن نحتاج إليها، هذا الدعم الاجتماعي والدعم النفسي. نقطة أخرى اللي هي تجنب نقد المادي. يعني أحيانا نحن نرتكب للأسف، وهذا يمكن لاحظت أنا يمكن من تجربتي مع بعض الأخوات، إن الابن لو أخطأ: أنت يوم فلان أخطأت كذا، أنت دائما فاشل، أنت دائما تعمل كذا، ابن الفلان أفضل منك. هذا النقد وهذا اللي هو التركيز على أخطاء الماضي. سبحان الله، إذا كان الله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا، يعني نحن لو تبنا واستغفرنا رب سبحانه وتعالى يغفر لنا، فما بالكم نحن البشر. فالوقوف على أخطاء الأبناء والتسجيل كأن شرطية، وهذا الريكورد، يعني تكون عندي قائمة الأخطاء، وإنه دائما أذكر أنت فعلت كذا، فهذا بيقلل يعني بيقلل أول، بيأثر في الثقة، بيأثر في الأمان، وبالتالي ما بيشعر الطفل بالمتعة ويشعر بالسعادة وهو وسط يعني أهله، وخاصة هذا الأمر لما يأتي من الوالدين يعني يكون له أثر كبير جدا. نقطة أخرى اللي هي ثقافة يتعلم الأبناء، نحن نكره الخطيئة وليس المخطئ، وهذا مبدأ تربوي.
أنا يعني أنا أخطأ، أنا الابن أخطأ في سلوكٍ ما، أنا أرفض السلوك وليس الابن. فنفس في موضوع إنه اللي يتعلم الابن فيما بعد في المستقبل في أثناء تعامله مع الآخرين، وهو الابن يعني ثروة، هم يعني أطفال اليوم رجال الغد، فكيف الابن يتعلم هذه المهارات، يتعلم هذا الأسلوب، إن أنا أكره في شخص ما سلوكًا ما وليس الشخص في حد ذاته، ويركز هذا المبدأ ويكون في عدالة في هذا الأمر، وينمو ويكبر هذا الطفل وهو بهذه المبادئ، بهذه القيم، يكون الابن يعني حقق ما نحن كان سبب من أسباب عدم متعتنا، نحن ما حققنا هذه الأهداف من تكوين الأسرة. فتتحقق هذه الأهداف بخطوات وبمهارات وبتعلم، أننا كيف أستطيع أن يكون عندي هذا التواصل وهذه البيئة الآمنة، لأنه حقيقة نحن نركز على هذه الثروة، هي ثروة الأبناء. والله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. فإذا كانت هذه الزينة يعني في الحياة الدنيا، وفي نفس الوقت يعني هذه الأمان اللي الله سبحانه وتعالى يعني أمرنا بأن نحسن نحافظ عليها، وبالتالي يعني تنعكس ليس فقط مجرد محافظة، لكن هي تكون مصدر لإلهامنا، مصدر لسعادتنا، مصدر للمتعة وللسعادة في الدارين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا في تربيتنا لأبنائنا، وأن يكون أبنائنا هم يعني أثر طيب في حياتنا. وصلنا لختام حلقتنا، إلى أن نلقاكم في حلقة قادمة وموضوع جديد، نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.